بسم الله على بركة الله. احنا كنحرثوا نهار زوين هذا مع خويا عبد المولى، الرجل الطيب. الله الا الرجل الطيب، بالله كلمه، قال لي اليوم غادي نحرث لك، اليوم تيحرث ليا. تبارك الله على خويا عبد المولى. تبارك الله عليك اخويا، راك ناضي اخويا. الحرث عندك راه ميسر اخويا، ديما كتحرث لينا. يا ربي امين اخويا، يا ربي امين، يا ربي امين. هذاك الشيء زوين عندك اخويا، تبارك الله. حرثنا اخويا الخرطال. ماشية اخويا، كنحرثوا الماشيه. ونحرثوا الغنم ما تاكل. تاكل اخويا. هذا هو حال الكساب. والله يصوب، الله يعطينا واحد الشيء. امين. بنادم كيتوكل على الله، والله سبحانه وتعالى ما يخيبناش، يكون الخير ان شاء الله. وهذا هو الحرث اللي كان الاول اللي فيه البركه، ما كان لا تراكتور لا والو. هذا هو الحرث اللي كان فيه البركة واللي كنعقلوا عليه حنا الناس، كلشي كان كيحرث بحال هكاك اخويا عبد المولى. الحرات اخويا، والله ما كانت الحرات كان يسير. وكي كان يجي العام، كان يجي العام زين تبارك الله. شعير تبارك الله جا مزوق. ترى ما نعاودش لكم، واحد الرويحه ديال التراب كتحرك دابا مع هذا الحرث هذا، اللهم بارك. تقعد. ها انتم، ها هو البركة فين كاين هنا. هذا هو الحرث. المحرات اخويا. الجوجه ديالك اخويا. الجوج اخويا، المحرات ديال الجدود هذيك. ها. هذه ديال الجدود. اللهم بارك، باقي محافظ عليها اخويا. ضروري اخويا، ضروري. هذه هي التحفة، هي هذه. والله الا تحفة بالله. هي التحفة اخويا ديال الوالدين. هذا الجيل اللي طالع ما بقاش يحرث لك هذا هو بالجوج. الباروك، شكون ما كيقدرش هذا الشيء ديال الجوج. لا والو. اي هو العزيز الجيل ديالهم راه حاضر. والو، باغا السهلة. البارده. والله الا البارده بالله. تزيد السكر، تزيد خل الله تسير. نقلوا الناس، راه كاين اللي كيعجبو هاد الاجواء هادي ديال الحرث. تسير بالله ان شاء الله اخويا، الله يعطينا شي ديالنا ان شاء الله. راه كاين اللي في المدينة اخويا وكيعجبو هاد الاجواء هادي اخويا عبد المولى ديال الحرث وديال ها. طلبوا ما بقاوش يصيبوش. البلاد راه ميزره تبارك الله، شبعتها مزير. تسير قعد. متربة تبارك الله. غنكونوا خير ان شاء الله. ان شاء الله باذن الله. تقعد يا تقعد زيد اصفع البيت. والله يسر الامور، والله يجيب شي عام زين. يا ربي امين. تسير فيه. تحياتي لكم، نتلاقوا في فيديو اخر ان شاء الله، الى اللقاء.